شهادة سالار. 1. يا أبا البركات، سأحكي لك عن أمر قد جرى. بلغني خبر أسعدني اليوم. سليم شاه طلب رؤوسنا نحن الثلاثة، إينال وسالار وقنصوة العدلي، 3 أمراء من المماليك، يريد رؤوسهم، وسيدفع في كل رأس وزن من قطعها ذهبا، ولو جاء بأحدنا حيا أمامه فسيدفع ضعف ذلك. الحكاية طويلة يا أبا البركات، وحكيها يستمر ساعات العمر والدهر، ولكن للشجاعة عقاب في هذا الزمن، والمماليك الأحرار ليسوا كالأجلاب الذين يحاربون من أجل المال. كنا 3 من سلاح الفرسان، تربينا معا في القلعة، وجئنا من نفس المنبع من بلاد القبجاق، خطفونا من نفس القرية، وكان بعضنا يعرف بعضا، نزعونا من هناك، وكان أكثرنا بكاء حينها إينال، افتقد أمه وإخوته، فربطنا على كتفه ثم لكمناه في بطنه فجرى وراءنا لينتقم، وأصبحت صداقتنا ملاذنا وعائلتنا. وعند شدة الفقد والحنين إلى ماض لا عودة له نلهو معا ونتسابق ونتكلم بلساننا ونتذكر أو نحاول النسيان. تربينا من أجل مصر، عشنا وهي دوما صوب أعيننا، تعلمنا من هذا الفقيه وهذا القائد وهذا الأستاذ، والهدف هو تلك الرمال الممتزجة بالطمع وبقايا العمر. مصر كانت دوما صوب عيني يا أبا البركات، حاربت من أجلها بنفسي وبدني منذ كنا في 9 وهي هدفنا. أنت ولدت في مصر يا أبا البركات فأصبحت مصريا، أما نحن سالار وإينال والعدلي فقد اكتسبنا طميها وتعلمنا حبها. أتفهمني؟ ليس لك يد في اختيار مكان مولدك، ولكن عندما تجازف بعمرك من أجل بلد فهو لك بالتأكيد. لم أولد فيها، ولكنها كبرت بداخلي أنا. في سقوط الشام موت بضعة مني، فهي شريان مصر وامتداد بلاد المسلمين. ولو سقطت مصر لأصبحت مفاتيح الكعبة في يد سليم شاه، ولا بد للمماليك من الانتحار أو ارتداء طرح النساء. أقسمت أنها لن تسقط وأنا على قيد الحياة، ولكن الخيانة تحول دون الوصول حتما. داء بلا دواء، ووباء يطيح بكل البشر، وعندما يأتي من قلب الروح تؤلم يا أبا البركات، بل تقتل أو تكاد. بعد مرج ضابق وانهزام السلطان الغوري أمام سليم شاه في الشام، وبعد انكشاف خيانة خير بيك وتقهقر مسيرة الجيش التي كان يقودها، كان لابد من البحث عن الخائن. خير خان سلطانه لطمع في نفسه، كان يريدها ويحبها مصر، ولكنه لم يصنها ولم يقدرها. هي ليست أمة تسير على طوع هوى سيدها يا أبا البركات. مصر تستعصي على الخائن وحتى على المخلص. أراد مصر ودفع ثمنها ببيع روحه للشيطان التي إلى أبد الآبدين. وعده سليم شاه بحكمها إن انتصر فخان. هذا حدث منذ زمن، لا أريد أن أطيل عليك. كنت أنا من طلب منه السلطان الغوري قيادة مسيرة الجيش، ثم تغير هذا بين ليلة وضحاها وأعطى القيادة لخير بك. لماذا؟ هل تساءلت يا أبا البركات؟ هل أخبرك أحد قبلي لماذا غير السلطان رأيه؟ ما سأقصه عليك لابد أن تبقيه في قلبك، لا تحكيه ولا تكتبه، فهزيمتي ليس بعدها هزيمة، وانتقامي لابد سيأتي، ولن يكون إلا بقتل الخائن، بل كل من خان. خير بك يا أبا البركات عرف أن السلطان طلب مني قيادة مسيرة الجيش وحمايتها في مرج دابق، وأقنع خير بك السلطان بأنني لا أصلح، فلم أزل أمير طبلخانة
وهو والي حلب، ولا بد لي من البقاء حول السلطان لحمايته. هكذا قال الخائن، وكنت حول السلطان وحميته. تتساءل كيف حميته وقد قتل في الحرب؟ أخبرك يا أبا البركات، وهذه روايتي ويمكنك كتابتها. قتلها قائد عثماني بعد أن اكتشف مكانه من بعض المماليك الأجلام، وحارب الغوري لآخر نفس، وكانت الحرب قد قامت على ساق واشتد أورها. شق سيف العثماني بطن السلطان، واجتمع حوله الجنود يبغون سرقة جثته. وأنت تعرف يا أبا البركات أن للجثث قدسية عند المصريين، وأنا منهم، من المصريين. أعرف قدسية الجثة وما سيفعله بها سليم. لو مثل أحد هؤلاء بجثة سلطان المماليك فالعار سيحيط بنا إلى آخر الزمان. حاربت بسيفي وخنجري، حاربت من أجل جثة الغوري، وهذا القائد يريد أن ينتزعها من بين يدي، وهذا الجندي يتسلل من خلفي كالضبع الجائع. حاربت الكثير، ولم يكن أمامي سوى حل واحد أنقذ به سمعة المماليك وسلطانهم. في ثوان قطعت رأس الغوري بسيفي وجريت به، وتركت الجسد قائما مكانه لضباع العثمانيين، فلا فائدة لجسد بلا رأس. ولم يصدق أحد موت الغوري لو لم يجدوا رأسه. امتطيت فرسا والرأس على صدري، وجريت بأقصى سرعة حتى وصلت إلى حافة نهر. توقفت وأمسكت بسيفي ومزقت الرأس حتى أصبح التعرف إليه مستحيلا، وألقيت به في المياه. ولم يزل المصريون يعتقدون أن الغوري سيعود وأنه لم يمت. أبقيت الحلم حتى لا يصل وباء الانهزام إلى النفس، فلو وصل لصار الشفاء منه محالا. يا أبا البركات، عندما عدت إلى مصر كانت نفسي منكسرة، وهزيمة مرجدابق ليست هي ما قتل القلب، بل هزيمتي أنا وخزيي أنا، وانتهاء قصة عشق استمرت سنوات انتهت بالخيانة. عدت إلى بيتي كما أفعل دوما، أبحث عن زوجتي لأضمها في لهفة وشوق. كانت بارعة الجمال، لم أكن قد رأيتها سوى ليلة عرسنا، وعندما رأيتها عرفت وأيقنت معنى العشق. أحبتني، كنت أعرف لهفتها علي وهي تحوم حولي، كانت تضيء كل أيامي. ولم يعش لنا أولاد طوال 7 سنوات، وكلما تألم القلب ازداد العشق بيننا. تعرف يا رجل معنى أن تجد ثمرة طيبة بين حنايا أشجار عفنة؟ هكذا كانت هي. تعرف من أي نسل نبعت زهرتي؟ كانت ابن خير بيك. خند سعادات زوجتي كانت ابنة الخائن، ولكن لا تزر وازرة وزر أخرى. لابد للعشق أن يشفع وقت الانهزام. هكذا قلت لنفسي طوال المعركة. الخيانة كمشيد العمائر الماهر، تبني الحواجز والقلاع العالية المحكمة في أقل وقت وبأقل جهد. كان الحاجز يكبر ويزداد سمكا وقوة، ولكنه وصل إلى ذروته عندما فكرت وفهمت وأيقنت. من الصعب أن تختار بين عشقك ووالدك، فهذا منك وذاك منك، ويا له من ابتلاء أشفق عليها الآن. استقبلتني كعادتها، ولكنها اليوم ضمتني بقوة أكثر، والدموع تترقرق في عينيها، وهمست: حمدا لله على سلامتك، لا يهمني سواك. لم تلاحظ تجمد الجسد ولا الصخور الرخامية حول القلب، كان شوقها يتدفق بلا تمييز. جلست ووضعت رأسها على صدري، فأبعدتها ثم قلت: تعرفين، كنت حريا بأن أكون قائد الميسرة. تعرفين، أخبرتك قبل السفر، ولكن السلطان قرر غير ذلك. ترى من أخبر أباك بأنني كنت سأصبح قائد الميسرة للجيش، ومن أفشى السر ليغير القدر؟ تجمدت مكانها ثم قالت في أسى: لم أكن أريد موتك. قلت في صوت بارد: ولكنك فضلت موت جيش بأكمله. أنت زوجي وليس لي سواك،
تشفعت عند أبي حتى لا تقود الجيش وتهلك، لم أفش السر. السلطان الغوري استمع إلى أبي وأبعدك عن الميسرة، هو اختيار السلطان وليس ذنبي. لا مفر من الاستسلام. جيش سليم بحجم بلد بأكمله يزيد على 150 ألفا، لا أمل في الحرب. طلبت من أبيك أن يقود هو، أن يثني السلطان عن اختيار المخلص واختيار الخائن بدلا منه. قالت في شيء من الغضب: أبي ليس خائنا، أبي يريد إنقاذ مصر من ويلات الحروب، يفهم ويعرف. التقت أعيننا فقلت في صوت خافت: أخبرتك وأنت بين ذراعي، كانت غلطتي، ولا بد من موتي بوصفي خائنا أنا أيضا. أخبرتك كي تقر عينيك وتعرفي، ولكنك أفشيت سر الزوج للأب. فعلت. قالت في هدوء: أنقذتك ولا أندم، هي حرب لا قبل لنا بها. أطرقت برهة ثم قلت: انتهت حياتنا معا، سأعيدك لوالدك اليوم. فتحت عينيها في فزع ثم قالت والدموع تنهمر بلا توقف: تعرف أنني أحبك. أعرف، وأنني لم أخنك، بل خنت وانتهى الأمر. تظلمني لأنني أريدك حيا، يريد الانتقام مني وكأنني سبب الهزيمة. أنا لست السبب، هو والدك السبب. خان وباع، بل فهم وأبصر ما لم تبصروا. هذا فراق بيننا يا سعادات. نظرت إلى عيني ثم قالت وهي تمسك بيدي: تنتقم مني لأنك تكره أبي. أين عدلك أيها الأمير؟ سيرافقك الجنود إلى بيت أبيك. همست في أسى: صلار، شفاعتي أنك حي، ستعود إلي يوما وتفهم وتبصر. قال في حس: لو أصبحت عبدا مكبلا يجرونني في الأسواق ما عدت إليك. كنت أعرف سعادة وأعرف كبرياءها، لم تركع وترجوني، ولم تكرش في بكاء العاجز والمنهزم، ولكن عينيها كانتا تتضرعان وتلهثان وتطلبان وتتمنيان. قمت من أمامها في برود، وطلبت من الجنود الاستعداد للرحيل، وتلاشت السنون السبع، وامتزج طعم العشق الطويل بدم الخيانة، وشيدت القلاع، وانتهى الأمر. شهادة الترجمان مصطفى باشا العثماني. 1. أريد أن أقص عليك أمرا قد جرى، ولكن عليك أن تفهم يا أبا البركات أن سليم شاه هو أعظم سلطان على وجه الأرض. لن ترى أحدا في شجاعته ولا عدله ولا ورعه، وأنه عطوف على الضعيف، قوي مع الظالم، وأنه متواضع مع العلماء والقضاة، وحاسم وقاس مع العدو فقط. أتريد أن تكتب الحقيقة فلتسمع مني إذن. لم يكن ليأتي إلى الشام لو لم يستغث به العلماء من بطش المماليك. اسمعني يا أخي ولا تغضب، فالمماليك رصوص بطبعهم، والأغلب منهم يقتلون بأجر ويحاربون بغنائم. لأن أنكر أن بعضهم ليس كذلك، وأنني قابلت بضعة منهم يملكون من الورع والتواضع ما يداهي ورع أولاد عثمان، ولكنهم قليلون. يا أخي، في الإسلام في وقت الحروب لا تتوقع أن يفرز الجندي الرجل من الشيش ولا الطفل من الهرم. هي لحظات فوضى ومحو، مثلها مثل نهاية العالم. لكل حرب ضحايا، ولكل انتصار قسوة وبطش. هكذا الدنيا، ومن يقول غير ذلك يكذب يا أخي، يكذب عليك يا أخي. ولكن كان لي شرف مرافقة خادم الحرمين الشريفين، وملك البرين والبحرين، وكاسر الجيشين، الملك المظفر سليم شاه، ويمكنني أن أجزم أنه أعدل من رأيت. وأشهد أنني قرأت رسالة القضاة والعلماء له، وقرأها هو أيضا، ولكنه كان دوما يريد من يترجم له على الرغم من أنه يتقن العربية،
وهذا إن دل على شيء فهو يدل على دقته وإتقانه وخوفه من الظلم. لا أتى للشام لمطمع في نفسه كما يدعي بعض الناس، ولا وصل إلى حدود مصر لأنه يريد أن يسيطر على كل بلاد الإسلام كما يدعي المغرضون، بل هي صرخة استغاثة من شيوخ الشام لملك مسلم ورع محب للخير والعدل. أما شأنه مع طومنباي فقد راجعت رسائله بنفسي، وقد طلب منه مرارا أن يستسلم ويدفع الضرائب ويعترف به سلطانا على مصر، ورفض طومنباي، ورفض أمراء المماليك وقتلوا حامل الرسالة. لأكون صادقا معك، تعاملت مع أمراء المماليك ووجدت في نفوسهم غرورا لا أعرف كيف اكتسبوه، وثقة زائدة في النفس لا أحب التعامل معهم، ولا يشفع لهم سوى شجاعتهم في الحرب وإتقانهم اللغة العربية لا أكثر. أقول لك يا أخي إن ما فعله بعض جنود العثمانيين ليس هو أخلاقنا، ولم يكن بعلم من الملك المظفر سليم شاه، هي تجاوزات من جنود اجتازت الصحراء بين جوع وعطش وتعب وإعياء لا أكثر. بل أقول لك له أكثر، لقد سمع السلطان بأن أحد جنوده المقربين قد اعتدى على فلاحة في الشرقية أمام العامة وزنى بها، وعامة يشاهدون ولا يدافعون، فالسيوف على الرقاب. وما أن علم الملك المظفر حتى أمر فورا بقتل الجندي العثماني أمام العامة. هل رأيت وعصرت عدلا أكثر من ذلك؟ أيفعلها غاز أم شيخ ورع يا أخي؟ أتريد أن تكتب الحقيقة؟ أنا أقولها لك وأشهد على ذلك، وأشهد بها أمامك. لم أرى التردد على الملك يوما إلا على حدود القاهرة، فالقاهرة لها رهبة لا مثيل لها. نقول في بلادنا أن رهبتها تأتي من هذا التمثال المسحور أبو الهول والأهرام الثلاثة. كان سليم شاه يحلم برؤيتها، وكان قد سمع عن مبنى بعينه في القاهرة، صرح عظيم أقسم سليم شاه أن يزوره لو تسنى له دخول مصر. إنه مسجد مهول يسمى مسجد السلطان حسن. نعرف أنه كان سلطانا وقتله أمراء المماليك، وأن المسجد لا يضاهيه مبنى آخر في كل بلاد المسلمين. سمع عنه سليم شاه فأقسم أن يزور الأهرام يوما، ثم يبيت في مسجد السلطان حسن عدة أيام. لا أعرف ما كان يستهويه في المباني العظيمة، ولكنه كان دوما يقول أن الحضارات هي بضعة مبان لا أكثر ولا أقل، وأنه بغير مشيد العمائر لا يوجد تاريخ ولا مكان ولا انتصار. هذا ملك حكيم وعادل ومتواضع، وأفضل من أنجبت بلاد المسلمين.